خليه يا زوزو، تفضل. أهلا وسهلا ورحمة الله وعليك بركته. لا سمعت بك إنك قلبك كبير وأنك عطاي كبير تسخف بالزوال. لماذا تصرف أموالك في بلادي؟ هي إنك ناوي على الرئاسة؟ لماذا نضحك؟ لماذا لا؟ لماذا لا؟ اسمعوني. كمل أصرف أموالك في البلاد، يعطيك الصحة، وبعد ما تصرفهم سنقطع رأسك وسنقطع كرارزك وسنعلقهم في باب المدينة بحول الله. يا حارس وريه الباب، برا اصرف برا. انت تجي حتى على بهيم ولا على الطيارة خاص، نايكينو نايكينو.